Salut. لبنان معروف بلد الجمال والأناقة، مش لأنه في بقلبه دكاترة تجميل، يعني هو لبنان حلو لحاله. أحيانا بنلاقي عنا بلبنان دكاترة تجميل مشوهين اسم لبنان، حمير ما بيعرفوا يمسكوا القلم من الإبرة. يعني ريهام سعيد، هيدا يلي صار معك أنا بتضامن معك كأنت امرأة، لأنه يلي صار بوجهك هيدا التشوه أنا ما بعرف مين اللي عمل لك إياه، ما بدي أعرف، ما بيهمني أعرف، بيهمني إنه صار كذا حدا مشتكي عليه، وحدة بتموت عنده، وحدة بزة بينزل، وحدة بزة بيطلع، وحدة بزة بينفس، وحدة derrière مدري شو. المهم أنت شو أخذك عنده؟ يعني انت ما بتعرفي شو كان بده يصير فيكي؟ كنت اساليني. لك بتعرفي ريهام سعيد، سلامة قلبك، اول شيء الله يشفيك. انا بتمنى هيدا الدكتور ياخدك يصلح لك اياه، يعني مشان ما تفوتوا انتم تقعدوا هيك كل النهار قاعدين عم ترنتحوا لبعضكم. عرفتوا شو؟ اكثر شيء يوصل معها لحل ياخدها يرجع يصلح لها وجهها. المخلوقه بدها 200 الف دولار ريهام سعيد لحتى ترجع تصلح وجهها، منين بدها تجيب لك اياهم يعني؟ بعدين ما تيجي تهددنا بدي روح وبدي اجي، ما نحن مش فارقه معنا يعني، مثل صرامينا نحن بحد ذاتنا. البلانات اللي عاملينها لوحدها قنابل، لوحدها دولة. المهم بتعرفي ريهام سعيد، أنا زرت بحياتي دكتورين تجميل كانوا من أعظم دكاترة التجميل يلي أنا مرقت عليهم، هن دكتوري العظيم الدكتور علي وهبي ودكتوري العظيم الدكتور جميل محيدلي، واثنيناتهم اولاد الجنوب الحبيب. دخيل الله شو حناين اهل الجنوب. ولك علي وهبي ولك بيحط لك كل بوتوكس وبيحط لك كل filler، بدك 6 سنين ليرجع يحط لك حدا تاني واحد مثله. على فكرة ما بيدوب بسهولة. ولا جميل محيدلي، يعني جميل محيدلي بيحط لك اياه بضلك تتمتعي فيه 4 سنين. حطوا عند علي وهبي، حطوا عند جميل محيدلي، بتضلكم على طول تتمتعوا. سالوني انا بعدني لحد هلا عم بتمتع بايديه لعلي وهبي، عم بتمتع بايديه لجميل محيدلي، لمساتهم الساحرة. شوفوا جمالي، شوفوا ال salut. ريهام سعيد سلامة قلبك، بدي اقول لك انا بتضامن معك، يعني شو بدي اقول لك، دائما بتروحوا على المحلات الغلط. هاشتاج يعني حقوق المرأة لازم تاخذ حقها على طول.